السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من قلب مدينة نيويورك، وفي واحد المدينة هنايا اللي سميتها هارلم. يعني هنا فين يعني تخلقات الموسيقى ديال الجاز في الولايات المتحدة الأمريكية، وبالضبط هنايا في هذه المنطقة هذه اللي حنا فيها. واليوم خرجنا واحد الخرجة هنايا باش يلا هلو Hi. Yeah, it's nice sitting here Yes. for jazz. Yes, this is the jazz originated. اوكي اذا كما كتشوفوا هنايا المدينه هذه زوينه بزاف كالميه. جينا البارح في الليل هنا في الطياره. الحمد لله بس رحله جيده الحمد لله. حنا دابا الان غادي نمشيو نشوفوا نفطروا now for breakfast. yes. Yeah. غادي نمشيو نفطروا ان شاء الله. شنا واحد المحل اللي زوين بزاف اللي غادي نشوفوا ان شاء الله نفطروا به ان شاء الله. Hello. Hello, How are you? Everything good? Good, thank you. Alright. هادو الناس اللي ساكنين هنايا في امريكا بالضبط في هذه المنطقه هذه. سو خليكم معنا ان شاء الله حتى ندخلوا نفطروا ان شاء الله. بقاو معنا. كتشوفوا ورائي واحد الحائط فيه جميع النجوم، الناس اللي من البشره السوداء اللي معروفين من الناحيه السياسيه وايضا الفنيه والاجتماعيه وغيرها في جميع الميادين، فهما كاينين هنا كما كتشوفوا مرصوبين هنايا. سو هنايا في منطقه هارلم. هاد هارلم هذه هي المدينه قلت لكم اللي تخلقات فيها الموسيقى ديال الجاز العالميه، واللي كانوا الناس كبارين في الموسيقى ديال الجاز. فهنا بدات في هذا الحي هذا فين بدات الموسيقى ديال الجاز. فنخليكم مع هذه المناظر من قلب هذه المدينه ديال كنسميها مدينه الجاز. ليتس جو. Good job, my friend. How are you? Good. Thank you. Be careful when you do that. Some people Yeah, I know. Yeah. Thank you.